ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بكم في فيديو جديد. دلوقتي هنتعلم ازاي نعمل الكفر بتاع ازازة المية ديت. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. سهل وبسيط وما فيهوش اي شغل. بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. تعالوا نشوف هنعمل ايه. اول حاجة احنا معانا المقص، ومعانا ابرة مقاس 3.5، ومعانا الخيط. ده خيط ستان ناعم جدا في شغله وجميل وعملي، عملي قوي في شغله. بس هو دي المكونات اللي احنا محتاجينها. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة نشتغل الحلقة السحرية بالشكل ده. هنسحب الخيط كده ونطلع 3 سلاسل، وهنعمل جوه الحلقة 15 عمود بلفة، وده هنحسبه يعني هيبقوا 16 كده. 5 6 7 8 بالشكل ده. هكملهم 16 واجيلكوا تاني. كده انا عملت 16 عمود. هنبدأ نخش في اول 3 سلاسل احنا عملناهم ونبدأ نعمل منزلقة. هندخل كده في ال3 سلاسل اللي احنا عاملينهم اهم، ونسحب الخيط ونطلع ونسحبها كمان من دي. بقت عندنا بالشكل ده. هنبدأ نطلع 3 سلاسل بالشكل ده، وبعد كده هنبدأ ناخد عمود أمامي. هيتعمل ازاي؟ هننزل كده وناخد سحبة، هننزل كده وهناخد العمود كده وناخد لفة خيط ونطلع، وناخد لفة خيط ونطلع من حلقتين، ولفة خيط ونطلع من حلقتين. بقى معانا بالشكل ده. هنيجي من غير ما نعمل أي سلاسل أو أي حاجة، هنسيب سلسلة من هنا ونخش في اللي بعدها ونعمل 2 عمود سلسلة 2 عمود. ادي اول عمود، تاني عمود، سلسلة في نفس المكان، 2 عمود تاني. ادي واحد، ادي التاني بالشكل ده. نسيب سلسلة ونخش في السلسلة اللي بعدها وناخد لفة خيط وننزل كده ونخلي العمود بالشكل ده، وناخد لفة خيط ونطلع ونسحب لفة خيط ناخد حلقتين، ولفة خيط ناخد حلقتين. هنسيب سلسلة ونخش في التانية ونعمل 2 عمود سلسلة 2 عمود. ادي اول عمود، تاني عمود، سلسلة، تاني عمود في نفس المكان. ادي الاول وادي التاني بالشكل ده. هيبقى عندنا هنسيب سلسلة وهندخل في العمود اللي بعدها وناخد العمود كده اهو، ننزل كده من جنب العمود ونخليه من فوق كده، وناخد لفة خيط ونطلع، ولف لفة خيط نطلع من حلقتين، ولفة خيط ونطلع من حلقتين. ده العمود الامامي. وبعد كده هنسيب سلسلة ونعمل 2 عمود سلسلة 2 عمود بالشكل ده، واجيلكوا تاني.
وبعد ما جينا لغايه هنا كده هنبدا نقفل بمنزلقه في اول 3 سلاسل. هننزل كده وناخد لفه خيط ونطلع دي كمان، وهنطلع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. وهنبدا نعمل عمود امامي فوق العمود امامي، وهنا عندي عمودين وسلسله وعمودين. هنبدا ننزل في وسط العمودين نعمل 2 عمود، ادي اول واحد، ادي التاني، سلسله في نفس المكان، العمود 2 عمود تاني، ادي اول عمود، تاني عمود، بالشكل ده لغايه ما ناخد مقاس الازازه من اول هنا كده لاول هنا. هنبدا نعمل نفس اللي احنا عملناه دوت، عمود امامي فوق العمود الامامي، وبين العمودين في وسط السلسله هنعمل 2 عمود سلسله 2 عمود، والعمود الامامي فوقيه عمود امامي. واجي لكم تاني بعد ما خلصناها وخدنا المقاس اللي احنا عايزينه بالشكل ده. شوف شكلها جميل ازاي. دلوقتي هنعمل بقى ايه الحزام بتاعها، الحزام بتاع الازازه ده. هنبدا نعمل حلقه البدايه كده، وهنعمل 2 سلسله، ونخش في اول سلسله احنا عملناها ونعمل حشو. هنبدا نلف الشغل كده، هيطلعوا عندنا حلقتين بالشكل ده. هناخد لفه خيط ونطلع من 2، لفه خيط ونطلع من 2، ولفه خيط ونطلع من 2. هنلف الشغل تاني كده، هيطلعوا قدامنا حلقتين، وهناخد لفه خيط ونطلع من 2، لفه خيط ونطلع من 2، ولفه خيط ونطلع من 2. ده اسمه حبل اللاسيه. هندخل كده في الضلعين تاني، ناخد لفه خيط ونطلع، ولفه خيط ونطلع تاني، ندخل كده وناخد لفه خيط ونطلع، وناخد لفه خيط ونطلع الاتنين بالشكل ده. هكمل لغايه ما اخد مقاس الحزام واجي لكم تاني. كده انا خلصت الحبل اهو زي ما احنا شايفين كده، وادي شكل الازازه وشكل الكيس لما عملته. ممكن نعمله على اي ازازه ميه بالشكل ده. بس واحنا كده انتهينا منه. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في القناه، واستنوني في الفيديوهات اللي جايه.